عام على خمس الحصار، أسواق خمس الأثرية وسط مدينة حمص، بعد حصار دام أكثر من سنة. أدخل الآن لأحد الشوارع الفرعية بأسواق حمص الأثرية لنرى حجم الدمار الهائل في وسط مدينة حمص بعد ما قام شبيه الأسد بتدميرها بالكامل، بقصفها وحرقها تحت سياسة الأرض المحروقة. أسواق حمص الأثرية، حمص الصمود في سنة الحصار وسط مدينة حمص، رغم كل محاولات الاقتحام وتدمير، حمص بالأسلحة الثقيلة، حمص صامدة باقية وتبقى شوكة في حلوق شبيهة النظام ومن معه. حمص شوكة لكل شخص يتاجر بحمص يريد أن يحتل حمص. ها هي حمص الأثرية، ها هي أسواق حمص الأثرية، جامع القاسمي، وها هي أسواق حمص. نحن فيها باقون صامدون بقوة الله وعزيمته، وحمص لنا، حمص لنا وسط مدينة حمص، وسط النهار، لا طيرا يطير ولا سيرا يسير. أكثر من عام على هذا الحال، أكثر من عام. أسواق حمص الأثرية، أسواق حمص، ها هي حمص. الله أكبر، الله أكبر. حمص، أسواق حمص الأثرية، ها هي حمص. مدينة حمص أم الوليد باقية وصامدة رغم كل الجراح وما كل التخاذل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أصوات خمس الأثرية، الله أكبر عليك يا غشار. شبيهة الأسد تدمر حمص بالأسلحة الثقيلة، تحاول اقتحامات حمص بعدة محاور، لكن حمص صامدة باقية. الله أكبر، الله أكبر. عام على حصار حمص، سنة من حصار حمص، حصار خانق ل14 حي بوسط مدينة حمص. أسواق حمص الأثرية المدمرة التي دمرها شبيهة الأسد، ها هي حمص، ها هي حمص ابن الوليد، حمص العادية صامدة رغم كل الاقتحامات، رغم كل القصف، رغم كل التخاذل، فحمص باقية صامدة. الله أكبر، الله أكبر. حصار حمص الخانق، عام على حصار حمص، وثوار حمص، وأهالي حمص باقون في المدينة. الله أكبر. حمص ابن الوليد، حمص
في قلوبنا. انظروا كيف شبيهة الأسد دمرتها، تخصفها، تحرق حمص لاحتلال مدينة حمص، ولكن سوف تبقى حمص شوكة في حلوق المجرمين، كل من يتخاذل فيها ويتاجر عليها. فحمص صامدة، حمص أم الدنيا، ما هي مدينة حمص، أسواق حمص الأسرية. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. حمص، أسواق حمص الأسرية. ها هي مدينة حمص الأسرية. عام على حصار حمص، سنة الحصار في مدينة حمص، حمص الصامدة، 14 خيمة محاصرة وسط المدينة. أما شبهت الأسد بقصفها وتدميرها، والطيران الحربي براجمات الصواريخ والمدافع الدبابات بقذائف الهاون. أسواق حمص الأثرية لا تهدأ لا في الليل ولا بالنهار، قصف حمص، حمص الصمود رغم كل المحاولات اقتحام، رغم القصف، رغم التخاذل. حمص صامدة، حمص قوية، حمص أم الدنيا. ها هي حمص، حمص الأثرية، مدينة الصمود. الله أكبر، الله أكبر. أسواق حمص الأثرية، الله أكبر، الله أكبر. حمص المحاصرة، أسواق حمص الأثرية. ها هي حمص، ها هي مدينة حمص. الله أكبر، الله أكبر. رغم كل شيء فحمص صامدة، حمص باقية بسوارها وأهلها. ها هي أسواق حمص الأثرية. الله أكبر، الله أكبر. حمص، أسواق حمص. جامع القاسمي، مدينة جامع القاسمي أصبحت مدمرة. ركام بعد ما قصفته شبه الأسد بالطيران الحربي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. حمص، أسواق حمص الأثرية. الله أكبر، هي مدينة حمص. أنا أدخل إلى سوق الخضرة بوسط المدينة، أكثر من عام على هذا الحال. تهجر الملايين من سوريا، ومئات الآلاف من أهالي حمص تشردوا، يسكنون في الخيام على الحدود السورية. منهم من يسكن في أحياء أخرى، ومنهم من تهجر إلى محافظات أخرى، ولكن التصعيد العسكري والحملات العسكرية أصبحت منتشرة في كل سوريا. في كل مكان يوجد هذا الدمار وأكثر. حمص محاصرة، ناهيك عن القناصات اللي تتمركز بأول مداخل حمص، أحياء حمص. هذا سوق الخضرة في مدينة حمص. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قام على حصار حمص، سنة الحصار بوسط المدينة، 14 حي. ندخل إلى آثار حمص، على الأسواق الأثرية،
التي دمرها شبيحة الأسد وسلطها الشبيحة وراجمات الصواريخ. حمص العديمي، حي باب هود، سوق الخضرة، شارع أبو العوف المدمر، سنة الحصار، أكثر من عام على هذا الحال، أما شبيحة الأسد بتدمير حمص وبقصفها براجمات الصواريخ وبالطيران الحربي وبمدافع الدبابات قذائف الهاون. ها هي مدينة حمص، أسواق حمص الأثرية، سوق الخضرة، لم يبقى حجر على حجر. حمص الصامدة، حمص الصامدة، الله أكبر، الله أكبر. ها هي مدينة حمص الأثرية، ها هي أسواق حمص، ها هي حمص، حمص أم الدنيا، حمص المدمرة، أسواق حمص، الشارع الرئيسي، المركز المديني. الله أكبر، الله أكبر، أسواق حمص الأثرية، الله أكبر، الله أكبر. حمص، أسواق حمص المدمرة، أكثر من عام على هذا الحال، تهجر آلاف الناس من منازلهم، من أحيائهم، تدمرت ممتلكاتهم، سقط عدد من الشهداء، عدد كبير، ومنهم أصبح تحت الركام. ها هي حمص، باب هود، قناص القلعة، قناص المهندسين، أيضا يطلق الرصاص على هذا الشارع الفرعي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. حي باب هود، حمص المحاصرة، الله أكبر. حمص، حي باب هود، الناس المهندسين، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. حمص، حمص المحاصرة، حي باب هود، الله أكبر عليك يا بشار، الله أكبر عليك. الله أكبر، الله أكبر.